عليكم، معكم شركة زياني للاستيراد والتصدير. المقر تاعها اللي جاي في سطيف، كاين زوج بلايص، كاين في la ville بوسكين وكاين تو المطار تاع سطيف. نعرض عليكم هذا ال mélangeur، خلاط inox alimentaire، يخدموا به صحاب les Parapharm ولا chimique ولا les épices. المهم اي حاجة تاع produit تاع ماكله ولا تاع موش ماكله ما يهمش، المهم هو spécial تاع ال alimentaire. حب فيه كبير وفيه صغير، عندنا deux modèles. اللي حاب يشوف كيف يعمل يدخل لل site تاعنا يشوف الفيديو تاعو، يحب يجي هنا يتفضل نعتولو، يحب اي استفسار يتصل. وكاين سلعه اخرى، كاين les machines اخرين كالعاده، يحب يتفضل يعيط في التليفون نفهموه. السلام عليكم. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا.